تعطيك 44. شو دخل 45؟ البداية المشهد ده. بداية. بداية النقطة اللي بدنا عنها. انا ببلش المشهد الخامس. ببلش يعمل الفعل تبعه. بداية معك. نهاية الفصل الرابع وعن النقطة كل بداية. هذا كيف 10 ولا ايش؟ بس بداية مش طلع لي. كيف 10 اللي هي نهاية المشهد الرابع. هلا احنا المشهد الرابع تعطيل، بلشنا بالموسيقى، بنبلش من كيلو 10. ايه. ما فهمنا. طيب. بس اكيد هذا اول شيء. شو الشيء؟ ما خلص ما مش مشكلة منيح. تكون على ايش؟ على صوت درجة عالية من الصوت. هلا هناك صوت عالي، صوت عالي. هون بغيروا في الديكور عمالهم وبيعملوا في الطاولة والكرسي. سيانة حمراء مش حلوة. هذا صوت ايش؟ هلا غيروا حطوا الطاولة، استنى. لحظة طويلة لا لا لا. بدي تكون معانا. هلا طول جو من هيك. حكي كله بشكل الموسيقى. انت حكي عاد لو حكيت. طويل كثير عشان الصابح طويل كثير. عادي بعدين معك، ولكن بدنا ساعة كاملة مش ماشي صفحة، لحظة. قديش صارت الموسيقى؟ قديش هي؟ 3 دقائق. دقيقتين. شوي مصفى تقريبا دقيقتين. لا انت من بعد خلق هو من بعد. طلعنا الصوت. ليش الموسيقى هذه؟ شو خلصت؟ طلع من 47. 47. من 47. ولا 47. دقيقة و47. طيب. لبداية المشهد. قديش تقدر الفعل يعني؟ هلا الموسيقى صوفي راح تكون مرتبطة فيك انت. يوم تحكي بتنزل الموسيقى. كونك مش محكي من الموسيقى راح تبقى شغالة. بالضبط. يعني إذا نسيت خازوق. عادي بعدين معك. ولك بعدين معك إنه ساعة مش ماشي صفحة. يا اخوي يا حبيبي، انا قلت لك، انا قلت لك وانا جيعان ما بعرفش ادرس، خليني اكل. انت جيعان؟ ولك لسه ماكل صدر منسف. يلا يلا اعمل لي على يلا يلا يلا. اخوي هسه لا بتفهم بالرياضيات ولا بتفهم بالكيمياء، طب ليش دخلت علمي؟ يا اخوي، اخوي ركز معي، لا بدنا ندرس لا على رياضيات ولا بدنا ندرس على كيمياء. لا بدنا ندرس على الفيزياء. خلينا نبلش بالفيزياء. طلع يا اخوي، لو فتحت كتاب الفيزياء وما اعتقدش انك فتحته قبل هيك. رح تلاقي قوانين نيوتن في الحركة. قوانين مين؟ الوحدة الاولى قوانين نيوتن في الحركة. قوانين مين؟ قوانين نيوتن في الحركة. نيوتن. ايوه نيوتن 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 بعرفه. مش ابو التفاحة؟ الله يخرب بيته ابوه عم التفاح كله اخوه. ليش يا اخوي دخلك؟ ليش؟ ولا اخوك على راسه التفاحة. خرب الدنيا. عمل كارثة كونية، ولك مسح الارض في طلاب الجامعات لليوم، اليوم هم متغلبين عشانه. هذا يا اخوي لو وقع على راسه بطيخ شو بيعمل؟ بطيخ بطيخ. شوف اخوي، انا سيب البطيخ، في بطيخه جوا في الثلاجة حطيتها من امبارح دقيقتين ثلاث. طبعا نيوتن له ثلاث قوانين، القانون الاول. اسمعني ركز معي حبيبي، ركز معي، انت اسمعني. ليش مبلل راسك؟ انت ليش مبلل حالك؟ انا بدرس لحالي يا اخي، بدرس لحالي، بعدين يا اخوي يا حبيبي بدي اقول لك شغله، بدي اقول لك كلمتين واسمعني، يعني حط حالك مكاني. شوف يا اخوي، من خلال خبرتي انا في مواضيع التدريس والعلم، ومن خلال علاقاتي في الانترنت مع بعض الجمعيات المناهضه للاستعمار الغربي، اكتشفت وللاسف الشديد، ويا ريتني ما اكتشفت، وحتنصدم اللي بحكيه، انه كل اللي نتعلمه كله عبارة عن خرابيش، عبارة عن طلاسم، ما له اساس من الوجود. بتعرف اخوي؟ والله والله انهم بيحشوا مخنا معلومات فارغة يا اخوي. بتعرف؟ انت مصدق؟ انت مصدق سلك سلك كهرباء راح ولا اجى سلك نحاس بالصيف في كل هالعالم، وطيار رايح وطيار جاي ومقاومة على اليمين وجهد على البرج فوق براقب، ونيوتن بشد بشعره واينشتاين بمزع قميصه. هذا مخطط استعماري، تعرف شو؟ مخطط استعماري لمناهضة الشباب العربي. إنها المؤامرة التي تحق لنا في الظلام. إنه السم الذي يدس لنا في الحلوى يا أخي. كل هدي حالك يا اخوي، هدي حالك. اصحى يا اخوي، اخوي تعال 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 اصحى، لازم لازم نعمل، لازم نعمل ثورة انا وياك. وين راح انا؟ انا لا تعين وين راح؟ ها؟ شو بدنا فيه اينشتاين؟ اخوي اخوي تعال تعال. مش معقول! لا يا اخوي. لا. اخوي بدك شيء اجيب لك اياه، شو ما بدك بجيب لك، بس اهم شيء انت وتركز معي. اسمع تفضل. شكرا حبيبي. كنت بصير اخوك شيء. طلب واحد. امرني عادل. طلب واحد. لك امر. البطيخه العسكرية. بعدين معك. ولك يا اخوي بدكش تركز معي؟ ولك الا من الصبح بحاول ادرس فيك وانت مش مقتنع. عادل عادل ركز معي، ولك كل يوم بيجي علي ابوك يحكي لي عادل، درس عادل، عادل اماني برقبتك بلكي عادل ينجح في التوجيه. عادل خلص خلص لا بس. طلب واحد لو تنفذ لي اياه بكون ممنونك. بدك طلب واحد اخوي؟ طلب واحد فيش غيره. عارفه البطيخه. دقيقة. بطيخه؟ خذ هذا. سامي البطيخ وسامي كل شيء. خلينا ناخذ لنا مسألة فيزياء. منيح؟ مسألة فيزياء هيك بتروق فيها. منيح. منيح. يلا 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 اعطيني مسألة فيزياء. الله يحكي شو بحكي لك مسألة. احكي لي سقطت قذيفة بسرعة. علي بعدين معك. اهدى اهدى. ولكني اخوي حرام عليك. قذيفة قذيفة مرة واحدة. شنو فيك؟ شنو فيك؟ حرام عليك. أنا بدي أدرس، بدي أتعلم، بدك تنظمني من اليوم؟ بدك تنظمني من اليوم يا جماعة. لا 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 يا أخوي. اسمع، الحيطان تسمع من الاثنين. ها؟ نمزح، ها؟ نمزح يا جماعة. احنا نمزح. احنا بنمزح صح؟ بنمزح. انت. بدون قذائف، ماشي؟ درسني فيزياء. يا اخوي بدناش.